الجمعية المغربية لحقوق الإنسان وباسم اللجنة المركزية للتربية على حقوق الإنسان نرحب بالسيدات السادة الأساتذة والأستاذات الأجلاء الذين أبوا إلى أن يشاركونا في هذه الجامعة التي اخترنا لها جامعة مشتل للتربية على حقوق الإنسان، وهي جامعة تندرج ضمن استراتيجية الجمعية المغربية لحقوق الإنسان، استراتيجية تروم النهوض وإشاعة ثقافة حقوق الإنسان في وسط المؤسسات التعليمية، وهي استراتيجية متكاملة انطلقت منذ أزيد من 10 سنوات، منذ أن وقعت الجمعية المغربية لحقوق الإنسان بمعايير منظمات حقوقية أخرى اتفاقية الشراكة مع وزارة التربية الوطنية في هذا الإطار. وبعد عمل لأكثر من 10 سنوات في مجال التربية على حقوق الإنسان في المؤسسات التعليمية، والتي كانت بالأساس موجهة لفئة التلاميذ والتلميذات في المؤسسات الإعدادية والثانوية في إطار جامعة بروموتيوس والأمل، وأيضا كانت جامعات موجهة لأساتذة وأستاذات السلك الثانوي والإعدادي تحت اسم جامعة بن رشد، وكما كانت مؤخرا جامعة مرغة لفائدة أساتذة وأستاذات التعليم الجامعي. وكانت الفئة التي بقيت تخص يعني العاملين في مجال الجمعية في مجال التربية على حقوق الإنسان وإشاعة ثقافة حقوق الإنسان وسط هذه الفئة العريضة والشريحة الواسعة من المجتمع المغربي هي فئة تلميذات وتلاميذ المؤسسات الابتدائية وأساتذة وأستاذات العاملين في مجال التعليم الابتدائي. كانت جامعة مشتل بالنسبة لنا هي خطوة إيجابية التي نسعى من خلالها إلى نشر وتربية الناشئة في مجال حقوق الإنسان، باعتبار بأن حقوق الإنسان أولا وقبل كل شيء هي ليست معارف نعلمها لأبنائنا وبناتنا، ولكن أيضا هي ممارسة يومية لا يمكن أن نؤسس لها إلا عبر ممارسة يومية، سواء في سلوكاتنا اليومية كأساتذة وأستاذات، ولكن أيضا كممارسة يومية يمكن أن يمارسها التلاميذ والتلميذات داخل مؤسساتهم وفي أوساطهم الأسرية والمدرسية وفي محيطهم العام. كما قلت جامعة مشتل هي جامعة تستهدف في مرحلتها الأولى تكوين أزيد من 100 أستاذ وأستاذة باعتبارهم مكونين الناشئة بالمستقبلية، وبعدها تليها مرحلة ثانية هي تكوين أكثر من 3000 تلميذ وتلميذة في مجال حقوق الإنسان وقيمها ومبادئها الأساسية، سواء المساواة، سواء اتفاقية حقوق الطفل، سواء كل المبادئ الأساسية لحقوق الإنسان، والتي تعتبرون وتعتبرنا الركيزة الأساسية في استمرارية هذه الجامعة، ليس في إطار المشروع فقط ولكن أيضا على مستوى أوسع في مراحل متقدمة من العمل اليومي لكافة مناضلي ومناضلات الجمعية، سواء داخل مؤسساتهم التعليمية ولكن أيضا ممكن في مؤسسات أخرى يمكن أن نجد فيها المجال الأوسع لممارسة عملنا اليومي في التربية على حقوق الإنسان وإشاعة ثقافة حقوق الإنسان. ومشروع مشتل ولا جامعة مشتل هو مشروع يتم إنجازه بشراكة ما بين وزارة التربية الوطنية وما بين مؤسسة نوبيب أو أوكسفام نوبيب التي تدعم المشروع في مراحله الكاملة. ويحضر معنا في هذه الجلسة الافتتاحية ممثل وزارة التربية الوطنية وتعتذر ممثلة نوبيب نظرا للالتزامات الأخرى، ولكن يبلغونكم أكيد دعمهم للمشروع ودعمهم المبدئي لهذه المسيرة الحقوقية للجمعية المغربية لحقوق الإنسان، وهذا العمل الميداني الذي نعتبره بأنه عمل فعلا يؤسس لثقافة حقوق الإنسان والدفاع عن حقوق الإنسان، كما قلت باعتبار بأن حقوق الإنسان ليست معارف ولكن ممارسة وقيم نربيها لأجيالنا الساعدة. ونعطي الكلمة للسيد ممثل وزارة التربية الوطنية مشكورا على تلبية الدعوة ليقدم كلمته في هذه المناسبة، وشكرا. مساء الخير الإخوان والأخوات.
لكم اعتذار السيد الوزير الحضور إذ كان مصرا بالحضور، لكن في آخر طبيعة الحال لحظات والارتباطات مهنية كذلك اعتذر عن الحضور، لكنه يبلغكم وبطبيعة الحال يؤكد على دعمه وعلى الإرادة للقطاع في المضي قدما ببرنامج إدماج ثقافة حقوق الإنسان بقطاع التربية الوطنية وبمنظومة التربية والتكوين. كيف كذلك لابد أن نقول أحد التثمين ديال القطاع للعمل الذي يقوم به العديد أو الذي تقوم به العديد من الإطارات ديال المجتمع المدني قلبها الجمعية المغربية لحقوق الإنسان، العمل الميداني المرتبط واللصق بالأداء داخل المؤسسات، لأنه في اعتقادنا أن لا المشروع ديال بروميتيوس ولا ديال النروج ولا هذا يشتم هو كيجي تتويج بمسار ديال الأداء داخل المؤسسات التعليمية، مسار الأداء اللي كياخذ بعين الاعتبار العمل ديال القرب مع التلاميذ والتلميذات ومع المدرسين والمدرسات. وهذا العمل بطبيعة الحال ديال الإطارات ديال المجتمع المدني بصفة عامة هو داعم بشكل كبير جدا لمسار المجهودات التي بطبيعة الحال يبذلها القطاع، سواء كان الأمر يتعلق بمجهود على مستوى إدماج ثقافة حقوق الإنسان على مستوى المناهج والبرامج والكتب المدرسية، أو على مستوى الإدماج في الحياة والفضاء المدرسيين، أو على مستوى الإدماج من حيث العدة البيداغوجية، أو على مستوى الإدماج الذي يظل أهم مجال وهو المجال ديال التكوين. إذا لن نكون إلا سعداء في القطاع بهذا الهدف المحدد لجامعة مشتل ولهذا البرنامج ديال مشتل، على اعتبار أنه موجه لفائدة أزيد كما سمعنا سابقا لأزيد من 100 مدرس ومدرسة، وموجه كذلك لأزيد من 3000 تلميذ وتلميذة، ولا يمكن لهذا العمل إلا أن يكون بطبيعة الحال في القلب وفي صلب الاشتغال على قضية إدماج ثقافة حقوق الإنسان داخل قطاع وزارة التربية والتعليم. فهنيئا لمناضلات ومناضلي الجمعية المغربية لحقوق الإنسان بهذا الروح ديال الخلق وديال الإبداع من حيث تطوير إمكانية العمل داخل المؤسسات التعليمية من زاوية إدماج ثقافة حقوق الإنسان، والشكر موصول لهم ودعوة للمزيد من الجهد في هذا الإطار، خاصة أن القطاع يتمم هذه الشراكة القائمة بينه وبين الجمعية المغربية لحقوق الإنسان. وشكرا. الأستاذ سامر أبو القاسم ممثل وزارة التربية الوطنية في هذه الجلسة الافتتاحية. الكلمة للسيد أحمد الهايش رئيس الجمعية المغربية لحقوق الإنسان، ولتفضل مشكورا. شكرا. مساء الخير لجميع الحاضرين والحاضرات معنا في هذه الجامعة التي تنظمها الجمعية المغربية لحقوق الإنسان تحت عنوان مشتل. وأنا سعيد أن أكون ضمن المتحدثين في هذه الجلسة باسم المكتب المركزي للجمعية لأرحب بكم وبكن جميعا في أكناف هذه الجامعة التي لازمنا أن تتوج أشغالها بالنجاح وأن تحقق الأهداف المرسومة لها. باش كأنكم تعلمون بأن هذه الجامعة كما تم الإشارة إليه تدخل في إطار الجهد الذي ما تأتي الجمعية تقوم به في إطار تصورها وعملها من تجديد إشاعة ثقافة حقوق الإنسان لا سيما في قطاع التعليم.
إذ أن الجمعية ومنذ عدة سنوات شرعت في تنظيم سلسلة من الجامعات التي تستهدف إما الأساتذة والأستاذات سواء في السلكين الثانوي والإعدادي، الثانوي التأهيلي أو الثانوي الإعدادي، أو تستهدف أيضا الطلبة داخل الجامعات، إن هناك جامعة أمل إسبوار التي أيضا هي موجهة لفائدة الطلبة بمختلف جامعات المغرب، بالإضافة إلى الجامعة التي نحن اليوم أو في هذه الشهور الأخيرة نقوم بإنجازها على مستوى، بعد أن تم إنجازها على المستوى المركزي نقوم بتنظيمها على مستوى الجهات، وهي جامعة مرقة موجهة للأساتذة الباحثين في التعليم الجامعي. والجمعية لم تتوقف عند هذا الجانب فقط، وإنما هي الآن تهيئ لمشروع آخر، هذه المرة هو موجه لفائدة الإعلاميين والإعلاميات والصحفيين والصحفيات، وهو مشروع يحمل عنوان أفكار حرة. إذن وسيمتد أو سيشمل من جهة الممارسين في مجال الإعلام والصحافة، وأيضا الطلبة الدارسين في معاهد ديال الصحافة بشكل عام. إذن الغاية والهدف من تنظيم هذه الجامعة هو أن نخرج منها ونحن نتملك العدة البيداغوجية اللازمة والمضامين المعرفية النوعية الضرورية التي ستدخلنا وستمكننا من زرع تلك الشكلات أو البذات الأولى لثقافة حقوق الإنسان بأبعادها الكونية والشمولية وسط الأطفال بمؤسساتنا التعليمية الابتدائية، والأمر الذي نتغير من خلاله ليس فقط تنمية مدلولات هؤلاء الأطفال وصقل تصوراتهم ومعارفهم حول حقوق الإنسان، بل أيضا العمل في نفس الوقت على تغيير السلوك وتثبيت قناعات جديدة لديهم بالحق وتعميق المسؤولية عندهم نحو احترام حقوق الغير والوعي بأهمية الفعل والمبادرة لحماية الحقوق والحريات والدفاع عنها. وإذا كان اهتمام الجمعية بنشر ثقافة حقوق الإنسان والفكر الحقوقي لا يقتصر على برامج التثقيف والتكوين التي تنظمها الجمعية رغم أهميتها، ولكن أيضا يعتمد على الترافق تجاه الدولة لتتحمل مسؤولياتها بهذا الصدد، بدءا بتغيير برامج ومناهج التعليم ومضامينها، وجعل هذا التعليم آلية من ضمن الآليات الأخرى لنشر القيم الإنسانية وتوظيف الإعلام الرسمي في هذه المهمة النبيلة، وكذلك تنفيذ الأرضية المواطنة للنهوض بثقافة حقوق الإنسان التي تمت بلورتها بشكل تشاركي بين الحكومة والمؤسسات الوطنية لحقوق الإنسان والمجتمع المدني، والتي تم الإعلان عنها رسميا في فبراير 2007 من طرف الوزير الأول، لكن وبعد مضي أكثر من 5 سنوات عن هذا الإعلان فإن هذه القضية لا زالت تراوح مكانها، وحتى عندما يتم الحديث على أن هناك تفعيل لبعض مقتضياتها، إلا أن هذا التفعيل هو ليس بالمعنى وبالوتيرة المطلوبة. كما لا يفوتنا بهذه المناسبة، مناسبة افتتاح هذه الجامعة، أن نذكر بأن آليات ترافع اتجاه الدولة قد تعززت بما عرفته المنظومة الأممية المتطورة، لا سيما بعد إصدار الجمعية العامة للأمم المتحدة للإعلان نحو التربية والتكوين في مجال حقوق الإنسان. وبقدر ما يدل هذا الإصدار على ضعف النتائج المحققة من طرف الحكومات منذ عشرية الأمم المتحدة للقضية على حقوق الإنسان وما تلاها من برامج، فإن هذه الوثيقة رغم طابعها غير الإلزامي تعد تقدما ملموسا يركز ما تضمنته الإعلانات والعهود السابقة من التزامات الدول في مجال التربية
على حقوق الإنسان ودور التعليم في إشاعة ثقافتها ويعززه بمضامين جديدة وتوجيهات مهمة معيارية ومؤسساتها من ضمنها حث الدول على وضع وإنشاء وخلق مؤسسات وطنية تعنى بالتثقيف والتدريب على حقوق الإنسان. أيها السيدات والسادة، إن هذه الجامعة التي نتشرف بالحضور معكم في افتتاح أشغالها ما كانت لتتحقق لولا تضافر جهود العديد من الشركاء، وباسم المكتب المركزي للجمعية المغربية لحقوق الإنسان وكافة مناظميها ومناضلاتها أقدم لكل العاملين من أجل إنجاح هذه الجامعة بالغ الشكر وجزيل الشكر على دعمهم لنا، مع متمنياتنا بالاستمرار في التعاون مع كل الشركاء، سواء تعلق الأمر بمؤسسة أطفال نوبل أو وزارة التربية الوطنية أو جميع الشركاء الآخرين المساهمين مع الجمعية ولجان الجمعية من أجل المضي قدما في ترجمة أهدافها ومرامها الهادفة إلى ترسيخ وإشاعة ثقافة حقوق الإنسان في بلادنا وجعلها من ضمن القيم التي تتحكم في سلوكنا وتوجه ممارساتنا وتصوراتنا. وأشكر شكرا خاصا أيضا كل الأطر الحقوقية وكل المناضلين وكل الفاعلين الذين سيساهمون في تنشيط فعاليات وورشات هذه الجامعات، وأتمنى لكم ولكن جميعا مقاما طيبا وأشغالا مكللة بالنجاح والشكر. شكرا سيد الرئيس. الجلسة الافتتاحية سيكون هذا موضوعها على أساس أن 4 ساعات ديال الاستراحة، استراحة شاي ولا استراحة حافي؟ استراحة شاي. بعدها بعد 4 ساعات أن العرض الأول ضمن برنامج الجامعة وهو المدرسة والتربية على حقوق الإنسان من تقرير الأستاذ أحمد عاصي. نذكركم ونذكركم أيضا